جربناكم. شوف هذا الكلاص لونه ابيض، طبعا مع تعويذات عليه واداة، يعني كم كلمة نلقيها. شوف هسه من خلال هذا، شوف شلون راح ينقلب لونه. الله. الله. سمو صار احمر. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل الكلاص محمد. ابيض. ظهر الحق وزهق الباطل. اللهم صل على محمد. شوف حبيبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا شوفوا جماعة group. شوف شوية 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 راح يرجع. والاسطورة علاوي قاعد بس يمنا. يجف المي منه يرجع ابيض. طبعا هاي مع القاء التعويذات راح ارجعه يرجع احمر. الله. شوفوا مثل ما تشوفون. والعباس ترى باعوا، ترى ما بيباعوا، ترى ما حسبها كمان من فوق من جو. شوف. اها. راح يكون الكوب. ترى باع المي، باع المي مو احمر. هذا المي كله، شوف ها. هذا المي. هذا المي ها. يلا اعضاء جروبنا وياكم. كنا غرباء واصبحنا اصدقاء. سجودي وعلاوة الأسطورة. بس بمي المبارك.